بسم الله، الله أكبر. بسم الله ما شاء الله. وحش. بسم الله ما شاء الله. اثبت. بسم الله ما شاء الله. الله أكبر. وحش. اثبت اثبت، الله يرضى عليك. السلام عليكم اخواتي وحبايبي. زي ما تعودنا الموسم ده كل اول طلع الصيد هنرد على اخ من اخواتنا وحبايبنا عنده مشكله في صيد الغله. ان شاء الله النهارده هنرد على اخونا وحبيبنا كاتب لنا في التعليق عايزين رساله للجماعه اللي بترمي سمسم في الدور وبتخرب الادوار وبترمي ازاز وسيراميك، ربنا يصلح حالنا وحالهم يعني. وهل الدور بعد ما يتنضف هيشتغل تاني ولا لا؟ طيب، اول حاجه هنقوله كلمتين للجماعه اللي ربنا يهديهم دول. وتاني حاجه، الدور لو اترمى فيه سمسم او صرصار هيبقى ايه اللي نتعامل معاه ازاي؟ طيب، اول حاجه للجماعه اللي بتخرب للدوار، يعني دول مش عايزين رساله، دول عايزين ربنا يهديهم. عشان ده يعني ايه، مش عارف اقول ايه. هنقول حسبي الله ونعم الوكيل في اي حد يأذي حد في حاجه هو تعبان فيها. فانت مثلا كراجل صياد هاوي، ليه ترمي في الدور ازاز؟ ولا ليه تبوظ دور؟ ولا تنزل ليه على دور واحد بصرصار ولا سمسم؟ انت في الاصل يا جماعه احنا صيادين الصناره دي، انا صياد هاوي. يعني طلعت جبت سمك ما جبت السمك المفروض ان هو مش فارق معايا. انا طالع بصطاد هوايه رفاهيه، بطلع بقعد قاعده حلوه، المتعه بتزيد لو بمسك سمك. لكن طلعت جبت سمك ما جبت السمك، الاصل في الصيد ان انت بتقعد قاعده حلوه زي المكان اللي احنا قاعدين فيه كده. شوف كده المكان، هتلاقيني افضل قاعد هنا كده سايب الدنيا كلها ومنقي المكان ده ليه؟ قعدته حلوه، طراوه، معايا عده الشاي بتاعتي واكل وكل قاعده. جبت سمك ما جبت السمك انا بالنسبه لي عادي، مش فارقه. السمك بيزود المتعه في قعده الصيد. فانت راجل لو انت فاهم يعني ايه صياد وهاوي فعلا صح، عمرك ما تعمل حاجه زي كده. لان انت هتستفيد ايه؟ يعني هات كده محمد الدور بتاعنا، بص يا جماعه، ده يرضي ربنا. تاني مره واحد يوقع لنا الحواشين اهو. احنا التعليق ما باخونا حبيبنا بعته لنا بس نفس القصه. دي تاني مره واحد مؤذي يروح جاي موقع لنا الحواشين اللي عاملينها. طب انت يعني هو السؤال، انت استفدت ايه؟ لا، هي دي نفوس مريضه، شخصيات مريضه، وهيفضلوا موجودين الى قيام الساعه. واحد مريض بيسرق بيقتل بينهب، مش هتعمل غير انك هتحاسبن عليه وتدعي له ربنا يهديه. مفيش في ايديك حاجه تاني. نرجع لاخونا وحبيبنا، بيقول لو نزل الدور سمسم او مثلا او صرصار، جميع الحاجات اللي بتبوظ دور الغله. طيب، لو السمسم او دود السبله، الناس اللي مش عارفه كلمه سمسم، دود السبله نزل الدور على سبيل مره او مرتين، ممكن ما يكونش تأثيره كبير. لكن انت مثلا لو الدور بيتقعد عليه، ممكن انت بتقعد غله وناس تيجي بالليل ما تعرفش بتقعد، بيتقعد عليه بصرصار او سمسم على طول، لا الدور ده كده ايه، مات. انصحك تشوف دور غيره. وان شاء الله باذن الله لو انت بتصطاد في مكان في صيادين بسمسم كتير او الكلام ده، ان شاء الله هعرفك ازاي في فيديو تعمل دور عشان تتجنب القصه دي. اعمل دور محدش ياخد باله منه ان هو ده دور، وان شاء الله هيبقى شغال معاك وهتجيب منه سمك. بس ان انت هتعمله بطريقه معينه مش هتظهره. ان شاء الله هعمل فيديو الموضوع ده عشان الموضوع ده مهم. فانت لو على سبيل المره او المرتين اترمى فيه، لا مع العلف الموضوع ان شاء الله ايه، الدور هيشتغل معاك تاني. لكن لو موضوع مستمر الصيد السمسم والصرصار، لا انصحك شوف مكان غيره. طيب، بالنسبه لو نزلت ونضفت الدور، يعني مثلا الدور زي بتاعنا ده كده، احنا لسه جايين اهو، لو احنا نزلنا الدور وشلنا الطوب وكركبنا وبتاع، هل لو رجعنا نصطاده تاني الدور هيشتغل؟ اه الدور هيشتغل. يعني انا لو نزلت دلوقتي ورصيت الحواش ونضفته وعملت وكركبت الدنيا دي كلها، لا
هتقعد الميه هتروق ربع ساعه نص ساعه من مرايتك، هتصطاد اكن مفيش حاجه حصلت. ليه؟ لان الدور مجمع سمك، السمك فيه قلق بتاع حد معدي بتاع غزل، الكلام ده كله فيه دوشه، السمك بيجري على الغرق. اول ما الموضوع الجو يهدى والدنيا تستقر، السمك خلاص عارف المكان اللي بياكل منه. فالدور لو انت عامله بقالك مده وعارفه، لا ان شاء الله كل يوم تنزل الدور وتنظف وتخبط فيه، الدور هيفضل شغال معاك مفيش اي مشكله. وان شاء الله مكملين، لو ربنا كرم بحاجه النهارده ان شاء الله نصوروها في اخر الفيديو، مع ان الجو مش مبشر. مش عارفين بقى الطوب ده ايه ظروفه تحت. ان شاء الله نحاول نعمله واحنا مروحين. ان شاء الله اي حد من اخواتنا وحبايبنا عنده مشكله في صيد الغله يكتب لنا في التعليقات وان شاء الله نرد عليه. بسم الله، الله اكبر، بسم الله ما شاء الله، وحش، بسم الله ما شاء الله، اثبت، بسم الله ما شاء الله، الله اكبر، وحش، اثبت اثبت، الله يرضى عليك، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، اثبت يا عم، ما شاء الله ما شاء الله، تعال يا غالي، بسم الله ما شاء الله، ذكر عتنتي، بسم الله ما شاء الله. اخواتنا وحبايبنا كذا حد التعليق ده الايام اللي فاتت اتكرر كتير، طريقة الصيد اللطش والتفاصيل بتاعته. ان شاء الله باذن الله قريب قوي هعمل فيديو بالتفاصيل كلها، ترمي ازاي والشليت مقاسه ايه وكل حاجة بالتفاصيل بطريقة الصيد. معلش اتأخرت في الفيديو ده شوية، بس ان شاء الله هعمله قريب. دعواتكم.